السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Attends, attends بلقيس, attends. اخواني الكرام، هذا هو شيكوري. اما هنا كاينين زوج، هذه ماهيش شيكوري، هذه خاطئة، هذه واحدة أخرى. شيكوري هاي الورقة تاعو كيما ال pissenlit. احبس نجيكم من هكذا باش يبان لكم مليح. Voilà, tu vas voir. Eh ouais, voilà, attends, on va voir ça. او يبس لانه ماهوش الوقت، ماهوش وقته. وهنا نلقاو الحبة كي نفتحوها هكذا. اي سيدي، voilà، هذا هو الشيكوري الوحيد اللي يسمى شيكوري. هكذاك ها تلقاهم هكذا كبوسات كبوسات، وهام ويجيو ياكلوهم. ها هذا يتنبت النبتة معاه، ولكن ماهيش هي الشيكوري. ها الشيكوري، شيكوري تلقى الورق تاعو هكذا. ها راك تشوف هذه البصلة، هذه دوك نديها نغرسها كيما راهي هكذا، تمد الشيكوري كيما راهي، تعاود تنبت وتمد. هذه هي، هذه ماهيش شيكوري، هذه خاطئة. هاي شيكوري، ها هذه الورقة تاع الشيكوري كيما تاع ال pissenlit تشابه لها، ولكن شوف واش تخرج. تخرج هذا الساق هذا، ها من تحتك تشوف فيها، هاي بصلة كيما هذا العرق هذا، ها هو ويطلع. هذه هاي خرجت، دوك تخرج مع العام اللي راه جاي. هذه تاع العام اللي فات، لكن مازال هاي ميتة بصح راك تشوف الحبوب هاي فيها، والحبوب الصفراء ما فيهاش، هي الحبوب الكحلة هي اللي حية، اما هذه ما فيهاش. هذا الحب الكحل هو اللي حي. ها هذا هو الشيكوري، يدير واحد النوار هكذا، واحد الورد زرق. نعم.